راه غادي يهجموا عليك صحاب السيب. ماشي مرحبا. تبارك الله عليك. كيسالو مدى فلونك مزاجيش فوسطي كنكتبها في راسي براكين لوطري ال maximum فيها خاسرين ماري اللي كنحسبهم العيني سادين هي طلقت السوالف تدينا وفمي تيكلم اللي ماشي مصمكين هما شحال كتار ومن بعدين امور سترجتك شحال كابتيتين فلوسي في الجين دروكا في دمي ضوء دماسكين ارو البلوك دابا قول لي فينك في داري باك باك كرامة اللي كاين. الشومبرير كيخليك اون بليس غير تصور راسك. هذا كيشد بلاصة ديال الجبال. لا الخدمة في الوزين يخدموا tubeless. كاين واحد الخدمة اخرى ممكن تشد الوقت. هادي قاصحة هادي. باش مصوبين؟ هادي ال pneu ديال الطوموبيل هادي. كتشد لا ماشي ديال الطوموبيل، ديال الموطو، هي بلاصة السلوك. ولكن باش كتصوبها؟ باش؟ هادي كدير السيليكون هو الاول. تسد بلاصة السلوكه. كيدير الجانطه. كيدير ال couche الاول كتبقى واحد النهار ولا يومين كينشف. كتشد كتلصق. كتعاود عليها واحد شوية خونه وكدير couche الاخر. ال couche الاول والثاني والثالث، ولكن كتبقى تخليها واحد السيمانة باش كيموت هذاك يكرم. يلصق. صافي وكتركب بلا chambre بلا والو، كدير les valves على يديك، ولكن كتشد الوقت. كتشد الوقت. هادي خفه نزربه. هادي ديال الوقت فاش وقعت. كانوا عندي خمسة بس أربعة بقى هذاك. زيد مشى صافي صافي. لا كيلو 30 30 درهم 200 تما كاين. انا وقيلا تما اللي وقعت انا ما كاين. منين من هاد ال chambre. الله يسلمك. تبارك الله على المعلم السي الجلالي، كنشكروك تبارك الله عليك. عطينا 10 دراهم. عطاوك 20 درهم اخويا، ماشي 10 دراهم. هاك خدمتي معانا هاك اخويا، وراني سجلتك. ها تمشي تدعيني تقول لهم سجلني اغفل لي صافي، ماشي مشكل. راه غادي يهجموا عليك صحاب السيب. ماشي مرحبا. مرحبا تبارك الله عليك اخويا. السلام عليكم les motards، فين ما كنتو في فيديو جديد في la chaîne ديالكم Vamos Bikers. Alors اليوم جيت باش ن partager معاكم تحديث جديد اللي درت في الموتور ديالي سيم NHT 200. Alors كما كتعرفوا فمن العيوب اللي كاينين في هذا الموتور ان القوايد بجوج كيخرجوا chambre à air، donc عارفين المعاناة ديالنا مع الا وقعت لك الله يحفظ شي pièce وسط الطريق ال chambre à air، فكيخاصك تحل الرويده كاملة وتعاود عند شي مول البنوات اللي قلال فين كيخدموهم. الاغلبية كيبغي يخدم tubeless حيت كتجي حتى ساهله في الخدمة. Par contre ال chambre à air كيخصو يحل الرويده ويخرج ال chambre à air ويعاد تقاد عند شي cycliste، عاد كيخصك تعاود ترجعها. فهنا الاغلبية ديال المعلميه كيرفضوا انهم يخدموا لك هاد ال pièce، حيت فاش كيبغي يخرج ال chambre à air كيتقاس ليه ال pneu بهذاك الحديدة، وكتولي خصك تبدل ال chambre à air كامل اللي داير 400 درهم. وهذه حتى هي من العيوب ديال السيم، للاسف ال pièces غالي بزاف. فقلت مع راسي علاش ما نبدلهمش نردهم tubeless، surtout لقيت واحد المعلم تبارك الله عليه الخدمة ديالو نقية، كاين في القريعه، كان نيت partagea معنا داك الدري ديال السيم حيني، تحية ليه بهذه المناسبة. فاليوم غن partager معاكم الخدمة ديال هاد ال tubeless. صراحة راه ما كتاخذش بزاف الوقت، غير كتقاد، وحتى les avantages و les inconvénients. دابا 4 شهور تقريبا باش بدلتهم، يعني ما كاينش شي فرق كبير، بالعكس يعني les avantages كثر من les inconvénients ديال هاد القضية. Sauf que كيخصك ترد البال غير العبار ديال الضغط في ال pneu، حيتاش الا فتي 2.5 je pense 3 كيولي الموتور شوية قاصح، كتولي تحس ب les dos d'âne كثر، داك ال choc مع les dos d'âne و les secousses كتبدا تحس بهم كثر في الموتور ديالك. Donc ترد البال غير la pression ديال البرد في ال pneu. À part ça راه صراحة plan زوين، plan مربوح، كيتقاموش غاليين بزاف، كيتقامو رخاص. المعلم خدم لي البنوات بجوج ب 250 درهم، و normalement كل pneu كيخدمها ب 150 درهم، ولكن بجوج دار معايا ثمن زوين 250 درهم، وكتهنى من هذاك ال stress ديال كل مرة وقيلا كاينه pièce، وقيلا pneu تفش، وقيلا خصني نبدل ال chambre à air. Donc plan مربوح ديال بصح، كنصح به اي واحد صراحة يديرو، surtout عند هذا المعلم اللي صراحة خدمة ديالو نقية، سي جلالي صراحة خدمة تبارك الله نقية، ما كاملاش نص ساعة، يعني قادهم بجوج 4 شهور هادي باش دار لي هاد الخدمة، وما عمر ال pneu تفش، ما عمرني وقع لي شي مشكل. فالحمد لله صدق plan زوين، plan ناضي صراحة، نقدر ننصح اي واحد به حتى هو يدير هاد التجربة هادي. ما عرفت الصراحة normalement خاصها تقاد من الشركة من السيم directement، يحاولوا يخرجوا version ديال هاد les pneus يكونوا tubeless، mais sûrement على ود ال prix. Donc الا تزاد غادي تزاد حتى ال coût ديال ال production، وغيضطروا انهم يطلعوا في الثمن ديال هاد الموتور واحد 3000 ولا 4000 زايدة. نتوما عارفين المنافسة كبيرة في هاد la gamme ديال هاد هاد ال catégorie ديال les motos. ف je pense هذا هو علاش ما تقادش من la maison هاد ال plan، ولكن كاينه هاد l'option، هادي option زوينة بزاف اللي تقدروا ديروها وت économiser يو حتى في ال réparation ديال les pneus. كيف قلت لكم راه ديال 400 درهم في la maison. donc les amis، كان هذا هو ال plan، هذا هو الفيديو ديال اليوم. اللي عنده شي question يخليه ليا في commentaire ولا يصيفطو ليا في انستغرام. الى عجبكم الفيديو راكم عارفين شنو ديروا، donc ت abonner او الدراري، نكبروا هاد la communauté ديال les motards، partager يو مع بعضياتنا chaque fois des expériences، comme ça نستافدو، نزيدو ن développer يو هاد ال domaine في المغرب.